كيفاش غادي نساويو القمري. هو كان غير مجرد سؤال ديال واحد الاخ بودريس امين من خلال الكومنتات اللي كاينين في اليوتيوب، خلال التفاعل ديالكم. اذا كيفاش غادي نساويو القمري؟ الطريقة هي كاينين عده طرق، نشوفوا اسهل طريقه بالنسبة لاننا حنا كنديروا دروس ديال المبتدئين. اسهل طريقه وهي نخدموا غير التليفون. اول حاجة بعدا قبل ما نديرو المساوي خاصني نفهم بعدا واحد الحوايج، واش اصلا القمري فيه نوطه ولا ما فيهش نوطه، باش نعرفوا بعدا نجاوبوا على السؤال هذا، هل القمري عنده نوطه ولا ما عندوش نوطه. اول حاجة خاصني نعرف هي شنو هو الصوت. خاصني نعرف شنو هو الصوت، ولا عرفت الصوت خاصني نعرف شنو هي الموسيقى، وكل حاجة كيفاش كنديرو نحسبوها. اذا اول حاجة خاصنا نعرفوا بان الموسيقى هي عبارة عن فن ولغة ديال التعبير ولا مجموعة ديال الاشياء. وكذلك تعريف اخر للموسيقى هو ان الموسيقى هي مجموعة ديال الاصوات، مجموعة ديال الاصوات مختلطة، صوت زائد سكون، صوت وسكون. و bien sûr اللي كيجمع ما بين هاد الجوج حويجات هو الزمن، كل حاجة وعندها الزمن ديالها، وفي التالي كتعطيني واحد الجملة موسيقية مسموعة عندها واحد الجمالية معينة. هذه هي الموسيقى. الصوت، نمروا للصوت. الصوت اذا في الطبيعة كاينين عده اصوات اللي كنسمعوها، عده اصوات، وكل صوت عنده واحد المجال معين او واحد الرقم اللي هو fréquence. الوحدة ديالو هي الديسيبل، الوحدة ديالو هي الديسيبل. اذا الوحدة الديسيبل هي باش كنقيسو الشدة ديال الصوت. والمجال المسموع اللي كنسمعو حنايا هو محصور ما بين 20 ديسيبل و 20,000 ديسيبل، والله اعلم، ما بين 20 و 20,000. هذا المجال المسموع. بحال الضوء، الضوء حتى هو محصور ما بين البنفسجي والاحمر، يعني كنسمعوا الاشعة فوق البنفسجية واشعه تحت الحمراء، يعني هذا المجال اللي يمكن الانسان يشوفه. كذلك بالنسبة للصوت، كاين الصوت اللي يمكن لينا نسمعوه بحالاش، اللي هو عنده مجال معين اللي هضرنا عليه. اذا هنا ما يمكنناش نقولوا بان ما كايناش نوطه، يعني اي صوت في الطبيعة، اي صوت كاين في الطبيعة كامل اللي هو صوت ديال الانسان، ديال الحيوانات، التكنولوجيا ديالنا في التليفون، PC، فين ما مشيت كنسمع الصوت، وداك الصوت كتلتقطو الاذن، يعني عنده واحد الرقم معين. وحنا الان غادي ندوزو للمرحلة الثانية اللي هي كل صوت عنده واحد الاسم معين اللي كتسمعو مثلا في الموسيقى دو ري مي فا صول لا سي، هذا السلم الموسيقي. اذا اي صوت خاصنا نعطيوه سميه بهاد الاسماء هادو، دو ري مي فا صول لا سي. وعاد كاينين les dièse و les bémols، دو dièse او لا mi bémol. دو dièse هي زايدة عليها واحد شوية، bémol كنقصو، يعني هادشي هذا كنشوفوه من بعد. نحاول نستعملو الهاتف، الهاتف اللي كيتيليشارجي منه les applications، وغادي تقلب على شي application اللي كتسمع الصوت وكتعطيك السمية ديال الصوت اللي كتسمعو، كتعطيك الاشارة ولا كتعطيك السمية دو ولا فا ولا صول. اذا ها هي دي عندي انا، هادي ها هي l'application. دابا غير فاش كنهضر الا كتلاحظوا راه. السلام عليكم. اذا الان ندير لكم التليفون باش تشوفوا l'application كيفاش. شوفوا الان انا كنهضر وكيفاش داك سميتو كيتحرك. شوفوا الان كنهضر ري صول فا دو. هادي صول، هادي لا، هادي فا، وهادي اللي تحت منها فا dièse، وعاد صول، موراها صول dièse، عاد لا. شنو خصنا نديرو؟ قلنا عندنا هنايا جوج ثلاثة د les cordes، هاد التحتاني غادي نساويوه صول، وهادو اللي الفوق ري، صول ري ري. هذا grave وهذا aigu، يعني كاين octave. هنايا رجعنا للمفهوم اللي قلنا الاول ديال ال octave. اذا صول ري ري. كنطلع الحمر، غادي. مسألة ضرورية دائما فاش تسالي طيح الحمار باش ما تفرعش الجلدة، و les cordes حتى هما باش ما يتقطعولكش. اذا كنكلم والتليفون l'application كتسمع. اذا الاول خصك ديرو في sol، انا هذا راه مساوي sol dièse، كنديرو ليه sol او sol dièse حتى كتوصل. بالنسبة اللي عندهم، الناس اللي عندهم السوارت غير كيدوروا حتى كتوصل للنوطه هادي ré، كنشوف حتى نوصل لل ré كنحبس. هادي sol، كنبقى ندور حتى كنوصل لل sol وكنحبس، ماشي sol ré، راني غير دايخ. هادي sol، هادي ré، وهادي ré، اولا sol dièse ré dièse ré dièse، صافي. قلنا الناس اللي عندهم السوارت المسألة سهلة، ولكن الناس اللي ما عندهمش السوارت بحال هاد القنبري هذا تولفوا بها القضية. شنو كنديرو؟ كنزل جبهة القنبري في الارض، كنكالي بركبتي ولا برجلي غير بشويه، عندك شوية تهرس القنبري، كتخدم الضفران بحال هكذا وكتجبد لعندك بحال هكذا، شوفوا، وكنجبد. نفس الشيء بالنسبة لهنا، ولكن فاش تجبد حتى توصل للنوطه، الا فتيها كطيح بزاف وكتطلع حتى كتوصل، مفهوم؟ مسألة أخرى بغيت نشير ليها، أن جميع الآلات الموسيقية الخطأ اللي كيديرو كناوة واللي كيديرو بعض الناس فاش كيجيو يساويو الآلة الموسيقية. مثلا أنا غادي نساوي مثلا واحد ال corde خاصني نساويه sol، كنبقى كندور أولا كنطلع حتى كنوصل لل sol وكنحبس، ما خصنيش نفوتو. إلا فتو حاول ما ترجعش لداك النوطة، كترجع وكتفوت ديك النوطه باش كتزير، لان ال corde فاش كتزيرو صعيب يهبط، ولكن فاش كتهبطو باش كتوصل لديك النوطه اللي بغيتي راه بسهولة كيطيح ليه المساويه. يعني فاش تجي تساوي كتهبط بزاف، كتنقص على داك الصوت اللي باغي انت وكتزير حتى كتوصل ليه باش ما يطيحش. هادشي اللي كاين اللي يمكن لينا نخدمو. الا ما عندكش التليفون ولا ما عندكش، ولا بغيتي تخدم ودنيك، كتكلم تحتانيه فوقانيه، كتسمع طن طن، اي سميه يمكن لك ديرها. مثلا انت سميتك دريس غدير دريس، سقراط سقراط، محمد محمد، مراكش فاس، طن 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 طن. هادي نوطة وحدة، وحدة grave وحدة aiguë، يعني octave. سقراط حسين فتاح عبد الواحد. لراسك.